انه موجود. اي خلونا من الاندونيسيين ولا تراك، نحكي لكم تو شنو صار اكل بسبب الفيلم المصري عادل ينتقم. ما نعرفش كيفاش اخطر على بال المخرج ياسين اسماعيل ياسين انه يستعين بساحر حقيقي معروف اسمه الحسيني الفلكي، ويعطيه دور شخص روحاني في الفيلم. وسي وهينا الساحر موقفش حد التمثيل، استغل الفرصة وحب يخدم خدمته بضمير مهني كبير ياسر، لدرجة اللي خلته يقوم بتحضير الجن أثناء التصوير باستعمال تعويذة من تعويذاته. يقولوا والله أعلم إذا كان صدق وإلا كذبوا إنه الخراب حل. والطاقم التصوير لاحظوا وجود حركات غريبة وأشخاص قاعدين يظهروا قدام الكاميرا مش معروفين هما شكون، وما كانوش موجودين في السيناريو من أصله. بعد الانتاج أيامات اتوفى واحد من فريق العمل بطريقة غامضة، ويكمل الجمهور بعد ما تعرض الفيلم في قاعات السينما يلاحظ حاجات.